برهان كان ابوك قال لك بتبقى رئيسنا، هو ما وراك غضبنا وحذرك من ميسنا. عاتي بحرنا يتماك الجنة اللي بتقيسنا، عينك وعين ابوك باكر تشوفوا حديثنا. وولدك كان كبر وقال داير يخش الجيش، قول له الجيش ده مو محل الرجال معليش، ما دام الشعب واقعين فيه هبد العيش انطعم الدبابير والرتب والنيش. طولناه بالنا وقلنا ما نختالكم الا اختيتوا انتوا وتاني ما بنرتالكم. حريم برهان سلام بالله كيف احوالكم، كنتوا رجال زمان بس هسه شايفوا خسالكم. اديتوا القسم لله مو البرهان، وليه امن المواطن ربعة السودان، تحرروا في اليمن ليه جدكم سلمان، والشعب اللي رحمكم منه جاب دخان. ماني عشمان تقوموا الا قلت توريكم، وانه الشعب قادر يسقط الشاريكم بعد ما تبقى حرة وينقطع طاريكم. اوعد حوموا فوقنا والخوايس فيكم. الجيش ضبط ربط بس برضه فيهم خالف، وما بخالف بل اللي وطنه صادق حالف. معقول جيش بلد بيطوله يصبح تالف، يهم الشعب للبرهان ويجيهم والف. والجيش لمصر راقد هو من عبود، مولع فوق عويشة من تحت هبود، ما تشوف العلامات والمشي المفروض نمورة من ورقيات منهم مقدود. ناس ياسر العطل غالبوا الكلام بتقنت، نسيبتك كان عليك يوم حر ثمت وغنت. الجرح اللي فتحتوه فينا ما بتبنت الا نشوفوا سيدكم بحنوطنا محنط، وحالك شنبه ما ناسيه وحقه براه. اول كان مزيط الا هسه تراه، يظهر يوم ويغيب مكتوب وغالبه قراه، ما هو كديس خلع دقس الرقد في ضراه.